السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم، نحاول نكمل معكم هاد لابليكاسيون هادي. اخر مره درت معكم لا كيسيون الاولانيه وباقا لنا لا كيسيون الثانيه والثالثه. دونك في هاد لا فيديو نحاول ندير معكم لا كيسيون الثانيه ولا كيسيون الرابعه. وفي لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لا بروبريتي وهاد لابليكاسيون اللي هو حطيته هناك كاكزيريس. نرجع دابا نكمل لابليكاسيون. دونك اخر مره وصلنا لا كيسيون 2. Donc, soit θ, θ un réel appartient à l'intervalle moins P, tel que l'intervalle qui dirait l'intervalle ouvert. مزيان. Donc, la question il y a résolvant dans C dans l'ensemble تاع les nombres complexes هاد l'équation هادي z au carré moins 2 z cos θ plus 1 est égal à 0. مزيان. دونك اول حاجه اش كنديرو نمشيو هادي ايكواسيون دو دوغري 2. دونك لا تكنيك اللي عندنا هي لا تكنيك تاع discriminant. Donc, on a اسمحوا لي فيكم يسحب لي واش هذاك الحل. دونك اون دلتا شنو كتساوي دلتا؟ هي بي كاري. دابا شنو هي بي هنايا؟ هنايا بي راه هي شحال؟ هي الكويفيسيون تاع زد اللي هو موان دو كوس تيتا. هذا هو بي. دونك عطينا موان دو cos θ le tout au carré moins 4 هي b carré moins 4 a fois c اللي هي 1 و a هي 1. دونك هنا moins 2 au carré عطينا 4 و cos carré هي moins 4. غادي نفاكتوريزي ب 4 عطينا cos au carré تاع θ موان 0. مزيان. وما تنساوش هاد العلاقة هادي pour toute θ appartient à R. donc puisque ها θ واخا donc اشنو on sait que بأن pour toute X appartient à R ولا pour toute θ appartient à R cos au carré تاع θ plus sinus au carré تاع θ هادي راه يقال 1. مزيان. دونك كوس او كاري موان زا غتكون كتساوي هي موان سينوس كاري. مزيان. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دونك كي داير هنا الديسكريمينو هذا هنا كوس او كاري راه ستريكتومون بوزيتيف. لا غادي يكون بوزيتيف. مزيان. كوس كاري غيكون بوزيتيف ومع موان كات غادي يرجع نيجاتيف. علاش ما قلت ستريكتومون نيجاتيف؟ فوقاش هذا غيكون كيساوي زيرو؟ فوقاش هادشي غيكون كيساوي زيرو؟ الا كان تيتا كيساوي زيرو لان زيرو راه كاينه في هاد الانترفال هذا. فوقاش السينوس كيساوي زيرو؟ الا كانت تيتا كتساوي زيرو وهنا تيتا راه تقدر تكون كتساوي زيرو. معنى اخر هنايا نقدروا نديرو دوكا. مزيان. دوك غنمشي ندير هاد لي دوكا. دوك غندير بروميير كا سي تيتا سي تيتا ايكالا زيرو. دوك واش غنلقاو هنايا؟ الور دونك دلتا غيكون كيساوي زيرو. مزيان. دونك الور غتكون ديك ليكواسيون زد او كاري موان دو زد كوس تيتا بلوس 1
إيكال à زيرو فوقاش سي إي سولمون سي زد إيكال. دوك هنا عندنا دابا إلا كان تيتا كيساوي زيرو ردو البال تيتا راه أبارتي لهاد الانترفال، دونك تقدر تكون الكا تاع إيكال زيرو. في هاد الحالة غيكون دلتا إيكال زيرو. من آخر شنو هو السوليسيون؟ هو موان بي سور دوزا. هو السوليسيون هو هذا، هي هاد الكا هادي تروازيام كا إلا كان دلتا إيكال زيرو هي موان بي. دوك غنضرب هنا في مو وهنا في مو غتعطينا هي دو كوس تيتا على شنو؟ هادي هي موان بي، ولكن ما تنساوش على دو فوا اللي هي دو، وغتمشي لنا دو مع دو غتبقى لنا زاد إيكالا كوس تيتا. ودونك في هاد الحالة غتكون لونسومبل دو سوليسيون دون سي هو شنو هو السوليسيون؟ هو كوس تيتا. فوقاش هادشي؟ إلا كان تيتا إيكالا زيرو. دابا غنمشيو للدوزيام كا. هي دوزيام كا هي سي تيتا ابارتيان، ما تنساوش راه تيتا ضروري خصو يكون ابارتيان لموان بي بي. وخصنا نزيدو هنا تيتا ديفيرون دو زيرو. مزيان. دونك كيفاش غيولي دلتا؟ دونك هنا الور دلتا ما تنساوش راه كيساوي هادشي موان 4 سينوس او كاري تاع تيتا. من اخر في هاد الحالة هنا السينوس او كاري ما غاديش يكون هادشي كيساوي زيرو، من اخر غيكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف، ومع هاد موان 4 غادي يولي ستريكتومون نيجاتيف. دونك في هاد الحالة غتكون عاوتاني ليكواسيون ادمي دو سوليسيون دون سي اللي هما في هاد الحالة زاد ان يزاد ها هما. شو لا دوزيام كا في لا بروبريتي. غناخدو ورقة أخرى وغنحاول نكمل. وهنا غندير هنا الور يلا تبعو معايا دابا. دونك زاد كاري موان دو زاد كوس تيتا بلوس ان غتكون إيكالا زيرو فوقاش سي إي سولمون سي. هنايا ما نقدرش نكتب هنايا، علاش داكشي اللي غنرجع للسطر وغندير هنا سي سولمون سي. غنكتب هنايا زد إيكال و زد إيكال. يلا تبعو معايا غنمشي نعوض. دوكا تعطينا موان بي اللي هي شنو هي موان بي؟ موان بي هي هذه هي بي، دونك غنضرب هنا في مو هنا في مو غتعطينا هي دو كوس تيتا. مزيان. بلوس اي وغندير هنايا الراسين كاري تاع موان دلتا ولا لا فالور ابسولي تاع دلتا. دابا دلتا هي هاد. مزيان. غندير دابا موان دلتا من اخر غنديرها نضرب هنا في الموان وغطير هاد المو غتولي هي 4 سينوس او كار. مزيان. كلشي على دو فوا ا. شنو هي ا؟ راه هي واحد، دونك دو فوا ان راه هي دو. هنا زاد غتكون هاد زاد غيكون لو كونجوغي تاع هاد، دوك غتعطينا هي دو كوس تيتا موا اي الراسين كاري تاع 4 شنو سينوس او كاري تاع تيتا. كلشي على دو فوا ان اللي هي دو. دونك سي سولمون هادشي راه مثلا ما عجبنيش مخربق فيه شويه. نورمالمون خصني نكتب هادشي وغندير سي سولمون سي. هاد لي سوليسيون نكتبو هنا ونكتب سي سولمون سي وهي غاديه. مزيان. دونك هنا غنحاول نسامبليفي زد إيكال. يلا حاولوا تفهموا معايا. دوك عطاتينا هي دو كوس تيتا بلوس اي هي اي. هنا الراسين عندي هنا الراسين تاع البرودوي عندي الحق نفرق في البرودوي. دونك الراسين كاري تاع 4 هو 2. مزيان. وهنا لا فالور ابسولي ولا بدي الراسين كاري تاع السينوس او كاري راه هي لا فالور ابسولي. غادي نطبق هادي الراسين كاري تاع اكس او كاري هي لا فالور ابسولي تاع اكس. دابا بلاصه اكس عندي السينوس، دوك عطينا لا فالور ابسولي تاع السينوس تاع تيتا. كلشي على 2 و زد إيكال دو كوس تيتا موان اي الراسين كاري تاع 2 تاع 4 هي 2 وغتعطينا لا فالور ابسولي تاع السينوس تيتا.
دونك غتمشي هاد دو غادي نفاكتوريزي بدو وغنحيدها. دونك سي سولمون سي زد إيكال دونك غتعطينا هنا كوس تيتا بلوس إي لا فالور أبسولو تاع سينوس تيتا و زد إيكال كوس تيتا موان إي لا فالور أبسولو تاع سينوس تيتا. دابا السؤال واش نقدر واش نقدر نحيد هاد لا فالور أبسولو. باش نحيد هاد لا فالور أبسولو خصني نعرف داك السينوس تيتا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. انا السيركل تريغونومتريك دايره بحال هكا، الا رديتو معايا البال هذا تيتا هذا ابارتيان لانترفال اوفير موان بي بي. دونك ها هي موان بي كاينه هنا وخارجه، غنمشي من موان بي حتى لبي. و بي تا هي خارجه، دونك هذه هي موان بي وغنبقى غادي حتى لبي. ردوا البال هذيك موان بي و بي راه درتهم خارجين. الا رديتو هاد فين هو لاكس تاع السينوس؟ هو هذا هو لاكس تاع السينوس. دونك كاع هاد لي زيليمون هادو السينوس تاعهم كاين هنا. دونك ردوا البال السينوس راه يقدر يكون ستريكتومون بوزيتيف، يقدر يكون ستريكتومون نيجاتيف، يقدر يكون كيساوي زيرو. داكشي علاش قبيله مشينا حيدنا ديك الحاله تاع الا كان تيتا ايكالا زيرو، حيت الزيرو كاين هنا حيدناها لان في ديك الحاله غيكون السينوس هو زيرو. معنى اخر غيولي عندي حل واحد اللي هو غيولي هنا كوس زيرو اللي هو زيرو، غتولي كوس تيتا غيوليو جوج تاع الحلول غير هما متساويين. علاش ما نديروهاش؟ داكشي علاش درناها بوحدها. مزيان. دوك اش كتلاحظوا هنايا بان هاد توت لي زيليمون هادو تيتا اللي كاينين في هاد الانترفال السينوس تاعهم يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك ما نقدرش نسامبليفي هادشي. دونك غنخلي لونسومبل سوليسيون بحال هكا. نكتب هنا الور لونسومبل سوليسيون دون سي. هادشي فوقاش في الحاله الثانيه، ما تنساوش راه حنا دابا خدامين في الحاله الثانيه، وفي الحاله الاولى راه سالينا معاها. هي شنو؟ هي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا لا فالور ابسولو دي. اسمحوا لي، هذا هو الحل الاولاني. والحل الثاني هو كوس تيتا موا اي لا فالور ابسولو تاع سينوس تيتا. هذه هي لونسومبل سوليسيون. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنمشي معكم لا تروازيام كيستيون. نحاول نسمي ديك الحل تاع ديك الكواسيون الاولانيه نسميها بتيتا. l'équation هي هادي 2iz plus 3 le tout au carré plus 25 égale à 0. Donc, on a si et seulement si. لاحظوا معايا شنو غندير 2iz plus 3 le tout au carré وهاد 25 غادي نرجع هي 5 au carré. دونك الا لاحظتوا هادشي كيتكتب على هاد الشكل هذا، كيتكتب على شكل a au carré plus b au carré. لا فاكتوريزاسيون تاع هادي دون سي حنا خدامين دابا في لونسومبل سي. شنو لا فاكتوريزاسيون تاع هي a plus ib لو تو فاكتور تاع a موان i b. غادي نمشي نابليكي هادشي اللي قلت دابا. ما غاديش يكفاني هادشي اللي درت السي سولمون سي. دوك غنكحزها شويه لتحت هنايا. دوك عطاتينا 2 اي زد بلس 3 هذه هي ا بلس اي شنو هي بي؟ بي هي 5 لو تو فاكتور تاع ا اللي هي 2 اي. دابا هذه كامله هي ا و 5 هي بي.
بلس 3 موا اي شنو هي بي هي 5 هادشي كامل إيكال زيرو. مزيان. دونك عندي البرودوي إيكال زيرو. دونك اش كيعني هادشي إيكال زيرو وهادشي إيكال زيرو. مزيان. دونك غنحاول نقلب على زد. دونك هنايا ما نحاول نسرب شي شويه. غادي نلقى زد هي شحال؟ غادي نلقى زد هي موان 3 موان اي 5 كلشي على 2 اي. و غادي نلقى بان زد هي شحال؟ هي عطينا هي موان 3 بلس اي 5 كلشي على 2 زي. مزيان. هنايا نقدر نحبس هنايا ونقدر نحيد ديك لي اي من الدينوميناتور. باش نحيد ديك اي بمعنى اخر باش نلقى لا فورم الجبريك اش غندير؟ غنضرب الفوق في اي وهنا في اي. علاش غنضرب في اي؟ حيت الا هنا ملي غتعطيني اي فوا اي غتعطينا اي او كاري اللي هي موان زام. وهنا حيدت سميتو حيدت اي من الدينوميناتور. دونك غنضرب الفوق في اي وهنا في اي. مزيان. دونك غتعطينا موان 3 اي. مزيان. هنا ملي غنضرب في اي غتعطينا هاد الموان غنكتبها وهاديك اي فوا اي فاش ضربت غتعطينا موان زان مع هاد الموان غتعطينا بلس 5 كلشي على موان 2. علاش موان 2؟ لان انا ضربت هنا في اي وهنا في اي. هادي اي موان راه ما تنساوش راه ضربت في اي. دونك غتعطينا اي فوا اي اللي هي اي او كاري اللي هي موان زان هي. و زاد غتعطينا غنضرب في موان اي. دونك غتعطينا ودي غنضرب في اي. دونك غتعطينا موان 3 اي. مزيان. ملي غنضرب هنا في اي دونك غتعطينا اي فوا اي اللي هي موان زان اللي هي موان 5 كلشي على موان 2. مزيان. نقدر هاد الموان نطلع الفوق. دونك غتعطينا 3 اي موان 5 كلشي على 2. دونك عاوتاني غنطلع ديك الموان. دونك غتعطينا 3 اي سور 2 موان ولا بلس 5 سور 2. نتمنى هادشي يكون واضح وفهم. نقدر ندير هنا الور لونسومبل دو سوليوشن تاع هاد ليكواسيون دون لونسومبل تاع لي كومبلكس وهما هادو. هي 3 سور 2 اي موان 5 سور 2. و لوطخ سوليوشن هو 3 سور 2 اي بلس 5 سور 2. نتمنى نكون ما غلطتش في الكالكول هنا. مزيان. دابا غنمشي معكم لليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الثانيه نحاول نسمي الحل نسميه بي. انا سميت نحاول نسميه هنا بي. دونك ريزولفون دونك سي l'équation هي z au carré plus z plus 1 le tout facteur تاع 3z au carré moins 4z plus 2 est égal à 0. Donc on a z au carré plus z plus 1 le tout facteur تاع 3z au carré moins 4z plus 2 le produit égal à 0 فوقاش سي et seulement سي. هادشي égal à 0 وهادشي égal à 0. مزيان. دونك اش غندير هنايا؟ هادي ايكواسيون دو دوغري 2 وهادي ايكواسيون دو دوغري 2. دونك اش غندير؟ غنمشي هنا نحسب الديسكريمونت هادي ونحسب الديسكريمينونت هادي.
دونك الديسكريمينون تاع زد او كاري بلوس زد بلوس ان غادي نلقاوه هو موان 3. مزيان. و الديسكريمينون تاع 3 زد او كاري موان 4 زد بلوس 2 إيكال. دونك هي بي او كاري اللي هي موان 4 لو تو او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 3 فوا سي اللي هي 2. دونك عطاتينا 16. هنا 4 هي 12 هي 24 اللي هي موان 8. مزيان. دونك بجوجهم لقينا ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف. دونك غنكتب هنا نكمل على ديك السي سولمون سي. يلا تبعوا معايا فوقو. دونك هذا هو الديسكريمينون تاع اش كيعني هاد زد. اش كيعني بان زد يقال شنو. دونك غنمشي لهنا. دونك زد يقال دونك حسبنا الدلتا ولقيناها في الحالات بجوج ستريكتومون نيجاتيف. دونك هادو هما لي راسين زد ان زد 2. دونك عطاتينا موان بي. شنو هي موان بي في هاد الحالة؟ هي موان زد. مزيان. بلوس اي الراسين كاري تاع موان دلتا اللي هي موان 3 اللي هي 3 كلشي على 2 فوا 1 اللي هي 2. هذا هو الحل الاولاني. كندوي دابا غير في هذه بوحدها. و زد ايكال عطاتينا كيفاش غنلقاه هو الكونجوغي تاع هذا. دونك عطاتينا موان زد موان اي الراسين تاع موان دلتا اللي هي موان 3 اللي هي 3 كلشي على 2. دابا غنمشي دابا هادو هما لي راسين تاع هادي. غنكتب هاد او هادي ها هي و غنمشي عاوتاني لهادي. هادي فوقاش هادي غتكون كتساوي 0 زد ايكال ما تنساوش راه لقينا دلتا هو موان راسين 8. مزيان. دوك عطاتينا هي موان بي اللي هي موان 4 اللي هي 4 بلوس اي الراسين كاري تاع موان دلتا هي موان 8 اللي هي 8 كلشي على 2 فوا اللي هي 3 في هاد الحالة. و زد ايكال لو كونجوغي تاع هذا اللي هو 4 موان اي الراسين تاع 8 كلشي على 2 فوا 3. نكمل. نورمالمون هادشي خصنا نكتبو في سطر واحد ولكن ما عندوش هنا غير سباس ماشي مشكل. دوك عطاتينا هنا هي موان 1 سور 2 بلوس اي الراسين تاع 3 سور 2. ما درت ولا غير فرقت ديك 2 زد ايكال موان 1 سور 2 موان اي الراسين تاع 3 لو 2 سور 2 و زد ايكال. يلا هنا غنحاول نسربي في الكالكول. هاد الراسين 8 الراسين تاع 8 راه هي 2 الراسين دو 2. مزيان. دونك عندي هنا 2 وهاد الراسين 8 راه فيها 2 هنا عندي 2. دونك غنحاول نسامبليفي بواحد 2. دونك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 2. علاش؟ لان 4 هي 2 فوا 2. ما تنساوش راني بغيت نسامبليفي ب 2. دونك عطاتنا بلوس اي هاد 2 غتمشي غتبقى لنا الراسين 2 كلشي على 3 و زد ايكال عاوتاني هنا بنفس الطريقه غيبقى نفس هادشي غير هنا غتولي عندي موان. دونك عطاتيني 2 علاش؟ لان هي 4 هي 2 فوا 2. انا راه بغيت نفاكتوريزي ب 2 ونسامبليفي بها. دونك راه كاينه واحد 2 هنا كاينه واحده هنا وكاينه واحده هنا. مزيان. دونك عطينا موان اي هاد الراسين 8 هي 2 غتمشي لنا هاد الراسين 2 غتبقى لنا ودي تمشي لنا 2 غتبقى لنا الراسين 2 كلشي على 2 راه سامبليفي تبقى لنا غير 3. ونقدر نفرق عاوتاني هادشي. المهم باش ما نطولش لقيت لونسومبل دو سوليسيون غندير هنا بار سويت l'ensemble de solutions dans C. شحال عندي من سوليسيون؟ عندي 4 سوليسيون هنا اللي هما هذا اللي هي موان 1 سور 2 بلوس اي الراسين تاع 3 سور 2. هذا هو السوليسيون الاولاني. السوليسيون الثاني هو لو كونجوغي تاع هذا اللي هو موان 1 سور 2 موان اي الراسين تاع 3 لو 2 سور 2. هذا هو الراسين الثالث اللي هو 2 بلوس اي الراسين دو 2 لو 2 سور 3. والراسين الرابع هو هاد لو كونجوغي تاع هذا اللي هو 2 موان اي الراسين دو 2 لو 2 سور 3. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. هذه هي لونسومبل سوليسيون دون سي تاع هاد ليكواسيون هادي. مزيان. نمشي معكم دابا لا تخوازيام ايكواسيون. نحاول نسمي الحل بتيت سي. ليكواسيون هي هادي زد موان 8
على زد بلس دو لو تو إيكال زد. دونك واش غتلاحظوا هنايا أول حاجة باش تكون هاد ليكواسيون مديفينيا ما خصش يكون زاد ابارتيال سي، خص يكون ديفيرون دو موان دو. دونك أول حاجة سوا زد ابارتيال لونسومبل تاع لي كومبليس بريفي ولا صوف موان دو، خصنا نحيدو ديك موان دو مزيان، حيت إلا كان زد إيكال موان دو هاد ليكواسيون ما غتكونش مديفينيا. دونك أول حاجة خص يكون زد ديفيرون دو موان دو. مزيان، دابا أنا راه خصني بوزيت بأن زد ديفيرون دو موان دو. دونك أون زد موان ويت على زد بلس دو إيكال زد، هادشي غيكون صحيح سي سولمون سي. زد موان ويت غنمشي لهادشي وغيولي البرودوي غتولي زد لو تو فاكتور تاع زد بلس دو. دونك عطاتينا عندنا زد موان ويت إيكال زد أو كاري بلس دو زد. مزيان، دونك غندي كلشي لهادشي غتبقى لنا زيرو، غتبقى لنا زد أو كاري، هاد زد ملي غتمشي لها تولي موان زد دو زد موان زد اللي هي بلس زد، وهاد موت ملي غتمشي لها تولي بلس ويت. هادي إيكواسيون دو دوغري دو. شنو غنديرو؟ نحسبو دلتا. قلنا لو ديسكريمينون تاع هادي شحال كيساوي؟ هي بي كاري اللي هي ان أو كاري موان كاتخ فوا أ اللي هي ان فوا ويت. كنفيريفيك ما غلطت فشي بلاصة هنايا. مزيان كلشي مزيان. هنا كاتخ فوا ويت هي ترونت. جيب لي الله بحال غلط فشي حاجة. زد أو كاري دو زد هي بي أو كاري موان كاتخ أ فوا سي. مزيان، دونك هادشي صحيح. دونك الور نكمل على هاد سي سولمون سي. دونك هادي غتكون كتساوي زيرو فوقاش سي سولمون سي إلا كان زد إيكال. دونك هنا عندنا ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف. دونك غادي نمشي نابليكي هاد لا بروبريتي هادي. هادو هما لي سوليسيون اللي عندنا تما، هما هادو هما اللي كاينين هنا، هذا وهذا. مزيان، دونك موان بي عطاتنا هنا موان بي اللي هي موان زان بلوس اي الراسين تاع موان دلتا غتعطينا هي موان 30 هي اللي هي 31 كلشي على دو فوا اللي هي دو، و زد إيكال موان زان موان اي الراسين تاع 31 كلشي على دو. الوغ لونسومبل دو سوليسيون دون سي، في الحقيقة ماشي دون سي، نقدر ندير دون سي سوف موان دو. مزيان، هما هادو هي موان زان بلوس اي الراسين تاع 30 هي لو بلو سور دو، و لوطخ سوليسيون هو هذا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم ليكواسيون 4. نسمي الحل بتيت تي. دونك ريزولفون
إلا كتلاحظوا معايا هادي راها إيكواسيون دو دوغري 4. وحنا هنايا درنا واحد التكنيك تاع ليكواسيون دو دوغري 2. دونك كيفاش هاد ليكواسيون دو دوغري 4 غنستعمل فيها شي حاجه اللي كنعرفها اللي هي دو دوغري 2 اللي هي الديسكريمينون. واش غنديرو هنايا؟ نمشيو نديرو الشونجمون دو فاريابل. لاحظوا معايا هنا واحد القضيه. اون زد على بيسونس 4 موان زد او كاري موان 2 ايكال 0. سي سولمون سي هاد زد على بيسونس 4 راه هي زد او كاري لو تو او كاري. مزيان. موان زد او كاري موان 2 ايكال 0. دوك غنمشي ندير واحد الشونجمون دو فاريابل. مزيان. غادي نوضع كرون زد هي زد الصغيره او كاري. دونك اش غتولي هاد ليكواسيون هادي؟ غادي تولي بحال هكا. غادي تولي هي زد او كاري موان زد موان 2 ايكال 0. مزيان. هادي ايكواسيون دو دوغري 2. نقدر نستعمل دلتا، ولكن ردوا معايا البال هنايا راه بان ليا واحد الراسين. بان ليا واحد الراسين اللي هو موان زان. انا موان زان او كاري هي 1 موان زان في موان هي 1 بلس 1 هي 2 موان 2 هي 0. دونك زد إيكالا موان زان راه سوليسيون. دونك كيفاش غادي نفاكتوريزي؟ غادي ندير زد الفاريابل اللي عندي اللي هو كرون زد موان لا سوليسيون اللي عندي هنايا. دونك موان زان غتعطيني بلس 1. يلا شي حاجه ندير ليها البرودوي مع كرون زد وتعطيني زد او كاري هي زد كبيره. شي حاجه ندير ليها البرودوي مع بلس 1 وتعطينا موان 2 اللي هي موان 2 كالا 0. دوك هنا غتعطينا زد بلس 1 ايكالا 0 و زد موان 2 ايكالا 0. مزيان. واش هادو هما لي سوليسيون؟ لا، هنا راه الفاريابل اللي عندي هنايا راه كنقلب على لي بتيت زد ماشي لي كرون زد. مزيان. دونك خصني نرجع الشونجمون دو فاريابل اللي عندي نفيريفي بعدا واش هذا تا هو سوليسيون ياك ما غلط. نفيريفي 2 او كاري هي 4 4 موان 2 هي 2 موان 2 هي 0. دونك هادشي اللي درت راه مزيان. دونك عطينا زد بتيت زد او كاري كاع موان زد ما درت والو غير ديك زد كرون زد عوضتها بداكشي اللي كتساوي. مزيان. لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون راه باينين هي اي و موان اي. دونك اش كتعني؟ كتعني بان زد ايكالا اي و زد ايكالا موان اي. باينين هادو حيت فين درناهم ولا اللي نذكركم انا شنو هما لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون. ليكزومبل 3 زد او كاري ايكالا موان زد لي سوليسيون راه باينين دون سي هما اي و موان اي. وهنا بالنسبه لهاد لي راه باينين عاوتاني و هادو راه باينين لي راسين. شنو هما لي راسين؟ هي زد ايكال راسين 2 و زد ايكال موان راسين 2. الراسين 2 و موان راسين 2. غنكتب هنا دونك لونسومبل دو سوليسيون دون سي تاع هاد ليكواسيون هادي اللي هي دو دوغري 4 عندك 4 سوليسيون اللي هو اي موان اي الراسين دو 2 و موان الراسين دو 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لا بروبريتي هادي ونديرو ليها لابليكاسيون في داك ليكزيرسيس. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا دوزيام بارتي اللي هي لا نوتاسيون اكسبونونسييل دان نومبر كومبلكس نون نول. هذا هو الكل اللي باقينا ان شاء الله نديرو هادشي كامل وباقي ندوزو لهاد لي فورميل تاع موافر و اولار باقي ما يدا ان شاء الله. وفي الاخر غندير معكم هاد لي 3 ترانسفورماسيون روماركابل دو بلان. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.